آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وذلل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل
كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كشمير. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم أعز الجهاد والمجاهدين. اللهم أعز الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كشمير. اللهم انصر المجاهدين في أفغانستان. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أيدهم بروح الملائكة. اللهم احفظ أمراء المجاهدين. اللهم احفظ بيوت المجاهدين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم احفظ المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم احفظ الأقصى من اليهود الغاصبين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ولا تخزنا يوم القيامة.
إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. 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 أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا صالحا متقبلا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم أجرنا من النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أعتق رقاب آبائنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أعتق رقاب أمهاتنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أعتق رقاب أخواتنا من النار وأدخلنا الجنة
مع الأبرار اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار اللهم أعتق رقاب إخواننا من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل منا صيامنا اللهم تقبل منا صيامنا اللهم تقبل منا صلاتنا اللهم تقبل منا زكاتنا اللهم تقبل منا صدقاتنا اللهم تقبل منا ركوعنا اللهم تقبل منا سجودنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا